تعالوا. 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 فليقف أحد هنا. فليقف أحد هنا. فليقف أحدكم هنا. فليقف أحد هنا. ألو هميون؟ ألو هميون؟ مرحبا سيدتي. مرحبا سيدتي. مرحبا سيدتي. مرحبا سيدتي. ماذا حصل؟ ماذا حصل؟ ماذا حصل؟ ماذا حصل؟ انتهى الأمر. انتهى الأمر. انتهى الأمر. انتهى الأمر. والحقيبة؟ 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 إنها بحوزتي. إنها بحوزتي. إنها بحوزتي. إنها بحوزتي. هذا جيد. هذا جيد. هذا جيد. هذا جيد. هيا انزلوا. انزلوا. هيا انزلوا. انزلوا. هيا انزلوا. انزلوا. هيا انزلوا. انزلوا. سيادة النقيب، يوجد باب هنا. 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 تفحصوا جيدا. تفحصوا جيدا. تفحصه جيدا. تفحصوا جيدا. هدئي من روعك الآن سيدتي. هدئي من روعك الآن سيدتي. هدي من رويك الآن سيدتي. هدئي من روعك الآن سيدتي. واخلدي إلى الراحة. واخلدي إلى الراحة. واخمدي إلى الراحة. واخلدي إلى الراحة. أفكر في النوم، فالبارحة لم أنم.
أفكر في النوم، فالبارحة لم أنم. أفكر في النوم فالبارحة لم أنم. أفكر في النوم، فالبارحة لم أنم. لن أستطيع النوم أكثر من 3 ساعات، أراك عند 8. لن أستطيع النوم أكثر من 3 ساعات، أراك عند 8. لم أستطع النوم أكثر من 3 ساعات، أراك عند 8. لن أستطيع النوم أكثر من 3 ساعات، أراك عند 8. إن لم يكن لديك مانع نتعشى معا. إن لم يكن لديك مانع نتعشى معا. إن لم يكن لديك مانع نتعشى معا. إن لم يكن لديك مانع نتعشى معا.